يا صباح الفل. انا بعتقد ان مفيش حد ما بيحبش الرز ابو لبن. تمام. الرز ابو لبن من الحاجات اللي احنا كشعب مصري متربيين عليها. دي الحاجة الحلوة اللي كانت امهاتنا وجداتنا لما يحبوا يفرحونا يملوا لنا التلاجة رز بلبن. الرز بلبن بتاع المحلات فيه خاصية مش موجودة في الرز بلبن اللي بنعمله في البيت. نزلت سألت المحل عشان اعرف ازاي بيطلعوا مكشكش كده. قنوات كتير قالت حاجات كتيرة جدا، صفحات كتير قالت حاجات كتيرة جدا. مش بعرف اثق في حد قوي غير يا اما اجرب الطريقة يا اما اسأل حد اهل ثقة. نزلت للبان وقلت له انت عامل رز بلبن؟ قال لي. قلت له وروني. قلت له عايز اعرف سر الكشكشة دي بس. قال لي هي حاجة واحدة بس اللي كل الناس مش عارفاها، اعملي الرز 1 2 3. تعالوا شوفوا ايه هما 1 2 3. الحكاية بكل بساطة هي نسبة وتناسب ما بين اللبن والسكر والرز، وإضافة بسيطة خالص بتخلي الرز جوسي لآخر معلقة. طيب أنا معايا كيلو لبن وكوباية رز 200 جرام. هاخدها أغسلها بالمية، ودي حطيت اللبن أهو جاي من اللبان فريش، وحطيت الرز المغسول عليه. هستنى لما اللبن يغلي غلوة لأن اللبن ده متغلاش قبل كده. اول ما يغلي غلوة واحدة بس هطفي النار واسيب الحلة ساعتين 3 لما الرز يفشر جواه. بعدين ارجع اعلقه على النار تاني. هيكون خد نسبة كبيرة من التسوية في انه شرب اللبن اللي في الحل. ممكن في اللحظة دي ازود كوباية لبن او كوباية مية براحتك. انا عايزة اوريكي ان الرز مفشر جدا جدا. هعلق عليه على النار تاني، وفي المرحلة دي هنحط كوباية سكر قد كوباية الرز، يعني نفس الكوباية اللي عايرنا بيها الرز هي اللي هنعاير بيها السكر. سكره كده هيطلع مظبوط جدا زي بتاع المحل بالظبط. اهي ادي كوباية السكر هننزلها ونقلبها لما جينا نعلقه على النار المرة التانية. طيب هنقلب كويس بقى، نهدي النار خالص. لما اللبن غلي اهو ههدي النار خالص واسيب الرز يستوي ويفشر ويتضاعف حجمه 3-4 مرات. هتحطي نشا يا حنون؟ لا مش هحط نشا، ودي اول مرة بعمله من غير نشا لانه قال لي احنا ما بنحطش نشا. النشا يخلي الرز ينشف ويكسر معاكي. الاضافة دي من عندي انا 3 معالق كريم شانتيه. هحط عليهم فنجان لبن واقلبهم كويس وهنزل بيهم على الرز بعد ما استوى وفشر وتضاعف حجمه. انا لما جربت المعلقة دي قبل كده مرات بس بطرق مختلفة كانت بتخليلي الرز كريمي لاخر معلقة، فقلت مش هيجرى حاجة لو انا حطيتها دلوقتي. حطيتها ومهديين النار والرز بيغلي. الرز بدأ القوام زي ما انتوا شايفين كده، ان اللبن ما يبقاش سايل، يبقى النشا بتاع الرز مديله قوام غليظ شوية. هسيبه لحد ما يبدأ يتقل خالص، بس انا عايزة الرز مرق. عارفين يعني ايه مرق؟ يعني تحس ان اللبن فيه مرقة كده. وهنصبه وهو في المرحلة دي عشان ما يشققش مننا وينشف. طبعا كلنا بنحب ناكل الرز بارد، فمش على ما يسقع الرز في التلاجة ابص الاقيه نشف كده وبقى تقيل مش ظريف بيكسر بالمعلقة. انا عايزاه كريمي. بصي الغرف بتاعه عامل ازاي سايل. بصي شايفة الرز اهو، شايفة؟ هحط نص العلبة لان انا هغطي بعد ساعة بالظبط من غرف الرز. هغطيه عدي ساعة بس وروحي مغطياه، هيكون برد كده او بقى يعني عشان الجو حار، مش بارد قوي يعني. هغطيه وادخله التلاجة. مش هفتح عليه غير تاني يوم الصبح. تاني يوم هلاقيه بقى الوش اللي انت عايزاه والرز كريمي وكمان طري، يعني زي المهلبية كده مش بيكسر معايا لان الرزاية مستوية كويس وشاربة لبن كويس جدا فمش هتشد تاني. عايزة اقولك الرزاية فيها مضغة كده عجبتني جدا زي نفس المضغة اللي بتاعت المحل بالظبط. كنت الاول بسلقه، دلوقتي بعمله بالطريقة دي هيعجبكم قوي بإذن الله. طبعا انا ما عنديش علب كتير فبدأت اجيب السلاطين الصيني عادي وافضي فيها. الناس بقى اللي ما عندهاش علب بغطا هتعملي ايه؟
هتفضي في السلاطين كده وتسيبيه لما يبرد ويطلع البخار. طبعا انا بعشق الطبق ده لانه بيبقى مسطح كده ورقيق، وطبقة الرز فيه قليلة، فانا بحبه قوي. وبابا الله يرحمه كان بيحب الطبق اللي هو السمك قليل قوي كده، سواء مهلبية، رز، قمر الدين. النهاية الله يرحمك يا ابويا يا رب. غطيت السلاطين بورقة فويل او ممكن يبقى بكيس، وطبعا دخلتهم التلاجة وهنطلعهم بكرة. بصي بقى، اهم حاجه زي ما اتفقنا التغطيه المناسبه جدا، ويقعد وقته في التلاجة. مش عارفه انت كده هتشوفيه ولا لا؟ ها كده باين الكشكشه ولا نكشكشها كمان؟ اهو طعمه بقى، طعمه حكايه. عايزه اقول لك طبعا حبات الرز مستويه شاربه لبن. في مضغه كده لذيذه جدا من ان الرز قعد في اللبن منقوع شويه، فبيحط نشا، نوع معين من النشا بيديله مضغه كده لذيذه قوي قوي. طبعا انتوا عارفين ما اقدرش اكل اكتر من كده، بس حبيت اقولك ازاي الفكره اللي قالها لي. طبعا شايفين التعريقه بتاعت التغطيه بتاعت الرز. يا رب يكون واضح وباين الكشكشه اللي فيه اهو. شايفه؟ كل ما نضغط اكتر كل ما يكشكش اكتر. ادي الثلاث علب. واضحه الكشكشه ولا نوضح اكتر اكتر؟ اهو. يلا بقى يا ست الكل، جربيها وان شاء الله هتعجبك، وهتاكلي احلى رز بلبن يرطب على قلبك في الحر ده، وسهله وبسيطه ومش مكلفه كتير. يلا يا باشا.